كلش حارة والطابوق ازكى من كل مرة. شنو الوضع؟ وكانت تمطر اليوم؟ يلا بران، خلص اليوم، كلكم برا، بعد ما اريد اشوف خلقكم ابد. شنو؟ قوم واحد بايكك وطلعها بينا، اذا انت اثول وانا احلى مثلك. اطلع منا، لا تراوي خلقتك واخذ الخمسة قبل بلفتك. شنو 5؟ تنجدي احنا؟ من 4 فجر لحد هسه 2 نشتغل واخرها 5. اي والله، بس الصدق ترى الخمسة زايدة عليك هواية، بعدين هاي اللي بتجينا ونطلبها منا. يا ملا كسر راسك، عفوني علي عفوني. الزموا يا معودين، اللي كنت ليلة 10 مني. جبار، شوف كسروني، كل من هو هذا الجداحة. انت مسحت القربي والنوبة جماعتك وعاك على 10,000. ضحكتني والله. اذا صرت بهالموقف هم يحد بيني على مود 10؟ اي طبعا، الشاقة حول الشاقة، بس 10,000 همين كبيرة، تجيب بيها جباهة معدلة مشتهيها والله. جبار، لازم نسوي شي، ترى اعصابي كلش فايرة، لازم اكسر هذا اللي يسمى جداحة. دير بالك لا تضد عبله، ما تشوف يسوي بيك، هم تريد تنسحل من جديد. لا عاد شو اسوي يا جبار؟ طيني افكارك يا عبقرينو. عندي خطة تخليه يقمز من مكانه، طبعا من الفرح. نشوف عود جبار. هذا بيته مو دعبله؟ اي هو. زين، لا خل نبدي. ايش نبدي جبار؟ ما قلت ليش حنسوي، بس قلت لي جيب وياك قلم ماجيك ودوكيلة تفاح. اي جبتهن وياك؟ ايش حنسوي بيهن؟ باع، اني حفشت التايرات وانت شخبط على الجامعة. اي وشنو الفايدة من اللي نسويه؟ باع، ما حيروح للشغل، حيحمل فلوس تأخير، فطبعا حينفجر من الفرح. اي افتهمت القلم ليه وش حنستعمله، لعد كيلو التفاح ايش حنسوي بيه؟ لا بس هيج ناكله بالطريق. تمام جبار. يلا دعو بالله، انا حفشت تايرات وانت اكتب على الجامات بالقلم. كملت دعو بالله؟ اي بس خايف لا يعرف انا مسويها. لا شعرفته هو قابل اينشتاين. يلا خلينا نشتع منه وطريقنا نشوف ولد واحد يبيع باكر نشتريها. جبار، من كل عقلك اكو واحد بالوحدة بالليل يبيع لك باكر؟ انجاب كل واحد يرجع لبيته. هاي صاير هنا يا كلب بن كلب مسويت اليوم الا طلع مصارينا، الكلب ما مبقي ولا تاير يعتب علي، الله لا يوفقه. ما ادري اليوم حيجون يدققون الشغل وانا ما حقدر اروح، دحت والله. والنوبة كاتب على الجامات، يلا خل اشوف ايش كاتب هذا الحيوان. ولك دعب ولا بس اشوفك على روحك الفاتحة، وين الله املا امسح بيك القاع ابن الكلب.